السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كيف العاده كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو لا فيديو كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني وكيدعموني، وشكرا على التعليقات ديالكم اللي كيخليوني نزيد ديما القدام باش نعطيكم ديما الجديد ديالي، لان بكم نتوما باش انا كنزيد القدام وكثرت التشجيعات ديالكم. وقبل ما نبدا لا فيديو ديالي كنشكر كاع الناس داخل المغرب وخارج ارض المغرب. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم واحد لابواط اللي كتجي زوينه، كنديروا فيها الحلوى. لهاد لابواط كنحتاجوا لهاد الخشب ديال الليزر. اليوم خديت فيه 6 في العرض. كنحتاج لهاد الزويويقه اللي كتباع تا هو عند مال الخشب، كنحتاج لهداك الدونتيل، كنحتاج المرايه خديت فيها العرض ديالها كاريه 22 ل 22 وزاجه 22 ل 22. وكنحتاج ورق الجيلاتين ميكا، ورق الجيلاتين وميكا كان اللي غادي نخدم بها اليوم. كتباع عند مالي اللي كيبيعوا مواد ديال الخيط والعقيق، اولا كتباع عند المواد الناس اللي كيبيعوا مواد الصباغه. تابعوا معايا لا فيديو. من بعد اخوات كنقبط الزاجه ديالي، كنقبط هاد الزواقه هادي ديالي اللي حتى هي صبغتها ديجا بالدوغي. كندير شويه قطيره ديال البيستولي هنا وكنسونطريها كنلصقها في الوسط ديال الزاجه بحال هاد الشكل. كنديرها الوسط، كنقبط هاد البواني ديالي. انا ما تقبطش الزاجه ديالي، حيت الا كانت الزاجه كبيره ضروري تقبي. كتدي عند المزاج كيتقبها من هنا، كديري واحد الكرو هنايا وكتخشي هذه هكا بالفيس. انا دابا الزاجه غا صغيره بلا ما ندي عند المزاج يتقبها. الا كانت عندي ملي كندير بلاطو كبير عاد كنتقب الزاجه، كتكون عندي الزاجه طبيعه الحال كبيره خصني ضروري نتقب. دابا راه غادي ندير غير الكولا ديالي بزاف، انا غادي نديرها بحال هاد الشكل وغادي نديرها هنايا بحال هاد الشكل هذا. وهاد الدونطيل ديالي كندوزو على الجنب ديال الزاجه. كيف ما كتشوفوا اخوات ديالي قبضت هاد الباكيطات قطعتهم على العرض ديال المرايات عندي، والزاجه عندها فيها 22. قطعت 4 ديال الباكيطات 22 22 22. وكذلك قبضت هاد لاجيلاتين ديالي قطعت فيها حتى هي 24 على 6 على حسب الطول والعرض ديال الباكيطه. قطعت 6 على 22. من بعد غادي نقبض هاد الباكيطه ديالي، كنحيد لها هاد السكوتش، هاد الميكا اللي لاصقه كيبقى ليا هذا كيتلصق من هنا فيه لصاق. كنلصقو على الظهر ديال الباكيطه ديالي بحال هاد الشكل. وكنضغط عليها مزيان بيديا باش تلصق بحال هاد الشكل. كنضغط عليها بيديا. من بعد ملي كتلصق كنقبض هاد الباكيط ديالي اللي درناه قبل، كندير عليه هاد البريون اللي خديت انا من عند الدروغري. هاد البريون كيتباع في جميع الالوان، انا اختاريت اليوم هاد النوع، هاد اللون كورونا. كنديرو في الظهر ديال الباكيطه ديالي بحال هاد الشكل. باش كتلصق مزيان كنكثر باش كتلصق مزيان بحال هاد الشكل. من بعد كنبقى ندير لها هكا باش كيدخل كاع البريون كيدخل ليا في ديك الخشب ديالي. ها نتوما كيف ما كتشوفوا البريون كيلصق في ديك الجيلاتين اللي درت. غنكمل الطروفه ديالي ب4 ونرجع معكم. دابا اخوات كنقبط هاد الباكيت ديالي اللي لصقت فيه لا جيلاتين والبريون، غنبدا نلصقو على المرايه بهاد الطريقه هادي.
وضروري البيستولي ديالي يكون سخون بزاف، يكون سخون بزاف. من بعد غنلصق هاد الباكيت ديالي في الجنب ديال الخشبه بحال هاد الطريقه. انا كندير هذه على المرايه على حساب الغفلي باش ما كيرجعليش لعيني، حيت المرايه صعيب تخدمي بها، الغفلي كيضر في العينين بحال اللي كتعميك في عينيك. كنلصقها فوق المرايه. غندوز عاوتاني غنلصق هاد الجنب وغنلصق هاد الجنب. غنلصقهم بحال هاد الطريقه هادي. من بعد غادي نقبط الدونطيل ديالي وغنلصقو بنفس الطريقه في هاد الجنب هذا. غندورو على لابواط ديالي كامله. كيف ما كتشوفوا اخوات ديالي، ها لابواط ديالي منين وجدات. هادوك الجناب زوقتهم بالعقيق. ها لابواط ديالي. بغيتو تركبوا لها الرجيلات، كتلصقوا الرجيلات من التحت، ما بغيتوش كتقدروا تخليوها هكذا. هذه الباطه اللي وجدت معكم اليوم، وكنت انا ديجا وجدت بحال الشكل ديالها. ها هي كبيره، ها هو بلاطو كبير، هذه صغيره، نفس الخدمه نفس الطريقه. وهذه بلاطو كبير نفس الطريقه ونفس الخدمه كما قلت لكم. هذه راه ديجا ركبت لها الرجيلات، حتى هي كنركب لها الرجيلات من التحت ببيستولي. كتجي في تقديم الحلوى رائعه بزاف. وزدت ديك الشويشات حتى هما ركبتهم كيف ما كتشوفوا معايا. كيجيو رائعين، كيجيو زوينين بزاف. بغيتو تخليوها بواطه عاديه ديروا فيها الشمع، كتحيدوا ليها الغلاقه، ديروها الشميعات. الا كنتو غادي تستعملوها الديكور بالشمع كتحيدوا بلا ما كديروا لها الغلاقه ديال الزاج. بغيتو تقدموا فيها الحلوى كديروا لها الغلاقه ديال الزاج بحال هاد الطريقه. كما قلت لكم راه كيجيو رائعين في تقديم الحلوى. الا عجبكم هذا الفيديو ديالي كنتمنى منكم ديروا لي جيم، واللي مازال ما تابونا يتابونا معايا ويضغط على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. يلا الى الفيديو القادم ان شاء الله. يلا السلام عليكم.